difference between these and now they have a very big. Hi, I have a quick question. مش فاهم يعني. انا اعمل ايه؟ انت عايزني اعمل ايه؟ يعني ايه لازم اختار؟ مش فاهم. وليه كل اختيار لو اخترته لازم اضحي بحاجه قصاده؟ برضه مش فاهم يعني اعمل ايه؟ انت عايزني اعمل ايه بالظبط؟ الاختيارات كلها صعبه. يعني ايه لو حبيت اعيش بره بلدي لازم اخسر كل اصحابي واهلي والناس اللي انا بحبهم. وبعدين لو اخترت ان انا افضل معاهم مش هقدر اعيش في الرفاهيه اللي انا نفسي فيها. يعني هي دي القواعد، مفيش اختيار تاني. انت حتى مش سايب لي فرصه مع الحاجات الصغيره. يعني ايه لو انا قعدت مع اصحابي او بتفرج على فيلم او ايا كان، بعمل ايه؟ لازم اضحي بجزء من مستقبلي. ليه بضحي بجزء من مستقبلي؟ انا مش فاهم حاجه. وبعدين هعرف ازاي اذا كانت التضحيه دي فعلا تستحق او لا؟ انت بس اللي هيقدر يحدد التضحية دي تستحق او لا. اسيبك مع اختيارك. ازيك؟ عامل ايه؟ عارف ان انا بقالي فتره مش بنزل حاجات، عارف ان هم 3 فيديوهات بس. انت فاهم بقى ان الدنيا مشاغل الكلام ده، واتقل عليا ان شاء الله تاخد حاجه كويسه. المهم مش عايز اطول عليك، خلينا ندخل في الموضوع على طول. عارف مارك زوكربيرج، ستيف جوبز، بيل جيتس، الناس الكتيره المشهوره اللي موجوده على السوشيال ميديا؟ انا بس عايز اكلمك على 2 منهم، ستيف جوبز وبيل جيتس. بيل جيتس هو اللي بدأ شركة مايكروسوفت اللي انت اكيد عارفها، بس انا عايز بس اعرفك على بداية حياته. عايزك لما ندخل في الموضوع ما تملش او تزهق او الكلام ده. انا عارف ان الموضوع ممكن يبان ممل شوية، انا بتكلم عن شخصيات ومش عارف ايه، ولكن استنى هتفهم البوينت من اللي انا بتكلم فيه. بيل جيتس اتولد في اسرة اغلبها سياسية. طبعا انت كأي بني ادم في الدنيا ليك بعض الهوايات، الحاجات اللي انت بتحب تعملها. بيل جيتس بقى كان موهوم جدا بالكمبيوترات والتكنولوجيا والكلام ده. تعدي السنين ووالده يلاحظ ان هو ذكي جدا ولكن لعبي شويتين. جيتس اصلا ما كانش عايز يكمل الدراسه، ولكن اجبره والده ان هو يدخل جامعه هارفارد. ساعتها بيل جيتس ما كانش عارف يدرس ايه بالظبط، فقرر انه يدخل كليه الحقوق التمهيديه. انا ما اعرفش ايه الكليه دي بس ما علينا. المهم هو دخل الكليه دي، ولكن هو في منتصف دراسته يشوف اعلان عن اول مايكرو كمبيوتر نزل. ساعتها برضه ليه واحد صاحبه نفس الدماغ وبرضه موهوم بالكمبيوترات والتكنولوجيا والكلام ده، ويقرروا ان هم يتواصلوا مع الشركه دي ان هم عندهم برنامج وعايزينه يشغلوه على الكمبيوتر ده، وهم اصلا عمرهم ما اتعاملوا مع ماشين او آلة زي كده في حياتهم. ولكن بعد 8 شهور يقدروا هو وصاحبه فعلا ان هم يعملوا البرامج اللي قالوا هيعملوها. وطول الفتره 8 شهور ده كان مجرد متدرب، يعني كان بيتدرب في الشركه. ولما جه بقى يمضي بصفه رسميه في الشركه، فطبيعي الشركه تساله مش انت في جامعه هارفارد وبتدرس وبتاع. فانا عايزك تركز معايا هنا في النقطه اللي هقولها لك دلوقتي. قال لهم انا سبت التعليم اصلا، ساب التعليم الاكاديمي وساب الكليه اللي هو كان فيها، وقرر ان هو يمشي في الكارير ده. بعدها بكام سنه يضحي كمان بالوظيفه اللي هو فيها، يقرر يفتح هو وصاحبه شركه مايكروسوفت، والقصه بقى اللي انت عارفها بعد كده. تعالى بقى نروح لستيف جوبز. ستيف كان على عكس بيل، كان متبني. وهم الحقيقيين قرروا ان هم يجيبوه من غير ما يتجوزوا، وفي الاخر رموه في دار. عيله ابن بعدها عيله جت اتبنته. وابوه اللي كان متبنيه ده كان عنده جراج بيحب يجرب فيه الالكترونيات ويركب ويفك والكلام ده، وكان بيحب يجيب ستيف معاه. ستيف مره في الثانيه في الثالثه حب الموضوع جدا ولقى ان الموضوع شيق قوي، وكان حابب بقى ان هو اللي يبتدي يعمل الحاجه دي بايده بقى، يركب ويجرب مع والده وما الى ذلك. لحد ما دخل المدرسه ولقى ان الموضوع ممل جدا جدا. اهله طبعا حاولوا يقنعوه ان هو يكمل في دراسته لحد ما يدخل الكليه اللي هو فعلا حاببها، ومن هنا بقى يبتدي كاريره. وبالفعل سمع كلامهم ودخل الكليه.
ولسه الموضوع ممل. بعد ما لقى ان الموضوع ممل جدا لحد ما دخل الكليه، قرر ان هو يدخل اي نشاط طلابي يلاقيه قدامه خلاص. لحد ما دخل واحده من النشاطات الطلابيه دي كانت السبب في ان هو يتعين في شركه اتاري. بعدها بفتره معينه قرر ان هو يسيب شركه اتاري بسبب ان هو مش لاقي الحاجه اللي هو حاببها او مش بيعمل الحاجه اللي هو عايزها. وهو في احدى سفرياته في احدى رحلاته يقابل شخص اسمه ستيف وزنياك، مش مهم الاسم بتاعه، المهم ان الشخص ده كان النقطه المحوريه في حياه ستيف جوبز. الاثنين يقرروا ان هم يبيعوا كل الممتلكات بتاعتهم ويفتحوا الشركه في الجراج اللي كان بيتعلم فيه ستيف جوبز الكترونيات. وايوه، هي دي شركه ابل. هنا بقى لو اخدت بالك في حياه كل شخص ناجح بيضطر انه ياخد قرار او يضحي بشيء من حياته او يجازف في سبيل انه يعمل الحاجه اللي بيحبها او عايز يعملها. عندك الموضوع على سكيل اكبر من كده، تضحيه الجيوش في حروبهم، وانهم دايما معرضين للخطر، وفي اي لحظه ممكن ما يكونوش قادرين ان هم يشوفوا اهلهم والناس اللي بيحبوهم. ولو عايز الموضوع على سكيل اصغر من كده برضو، عندك لاعبين الكوره او لاعبين كمال الاجسام ان هم تقريبا بيقضوا معظم حياتهم ملتزمين بدايت بس لاجل ان هم يكونوا دايما فت او دايما جاهزين لاي بطوله او اي مباراه ممكن يلعبوها. مش كلهم بيعملوا كده، ولكن انجحهم هو اللي بيعمل كده. عندك برضه تضحيات الفنانين والممثلين بصفه عامه، المشاهير جزء كبير جدا من خصوصيتهم بسبب بس ان هم بابليك فيجر. عايز اقول لك ان التضحيه موجوده في حياه كل شخص فينا وفي كل شيء انت بتعمله. يعني على سبيل المثال في العلاقات، سواء ارتباط، خطوبه او جواز، في نقطة هيختلف عليها الطرفين أو هتفصل ما بينهم، وهنا لازم حد من الطرفين يضحي برأيه أو معتقده مقابل إن العلاقة تمشي. وأحيانا ممكن الاثنين يضحوا مقابل إن هم يكملوا مع بعض. على سبيل المثال، أنت كراجل متربي على إن كل الناس اللي موجودة في العيلة بتاعتك لازم يكونوا محجبات. بطريقة ما عرفت واحدة والواحدة دي أنت حبيتها والواحدة دي مش محجبة، يعني مش لابسة حجاب وهي مش عايزة تلبس الحجاب لاي سبب، وانا مش مهتم ايه السبب ده، وحلوا مشاكلكم مع بعض، انا مش المهم يعني ان هي مش عايزه تلبس الحجاب. وهنا القرار لازم يرجع ليك. هل انت هتكمل مع البنت بس هتضحي بالمبدأ اللي انت اتربيت عليه، ولا هتضحي بالبنت مقابل المبدأ اللي انت اتربيت عليه؟ وهنا القرار هيرجع ليك، سواء انت حبه او مش حبه، كده كده لازم تاخد قرار، سواء هتضحي بالبنت او هتضحي بالمبدأ. في قصه كده لشخص قريب جدا من قلبي، الشخص ده اتمرمط في حياته، راح من شركه لشركه ويمشوه من الشركه دي ويروح الشركه اللي هناك، لحد ما قعد اكتر من سنه بدون شغل تماما. اضطر ان هو يبيع كذا حاجه من ممتلكاته الشخصيه بس لمجرد ان هو معهوش فلوس وان هو لازم يصرف على اهل بيته، لحد ما جاله عرض من الشركه دي مش في البلد اللي هو مقيم فيها. وهنا كان لازم ياخد قرار، هل يضحي بالوظيفة دي مقابل ان هو يقعد مع اهله وحبايبه في وسط بلد وعلى امل ان هو يلاقي شغل، او يسافر بره البلد اللي هو مقيم فيها ويا عالم هيقدر يشوف اهله تاني. وهنا كانت التضحية. اعتقد ان دي مش اول مرة تسمع فيها حاجة زي كده. في ناس كتير اضطرت انها تسيب بلدها في مقابل انها تجمع فلوس او تعيش عيشة احسن وما الى ذلك. كلهم في النهاية ضحوا بحاجات كتير مقابل الشيء ده. مش شرط ان التضحية تكون كبيرة او ضخمة بالصورة دي. يعني على سبيل المثال، انت قاعدك مع اصحابك على القهوة بتتفرج على فيديو او مسلسل او فيلم معين بتتفرج عليه، انت بتضحي بجزء من وقتك في مقابل الشيء ده، زي ما انا دلوقتي ضحيت بجزء من وقتي في مقابل الفيديو اللي انت بتتفرج عليه. ونفس الموضوع بالنسبة لك، انت ضحيت بجزء من وقتك في مقابل اللي انت تتفرج عليه. مين وائل كنت ممكن تستثمره في حاجة تنمي بيها من مهارتك او تزود من دخلك او اي حاجه من الحاجات دي. بس في نفس الوقت لو انت قضيت طول حياتك بتجرايند بس، انت بالفعل بتضحي بحياتك مع اصحابك واهلك وانت مبسوط بتتفرج على فيلم او فيديو او مسلسل. ففي الحالتين انت بتضحي. الخلاصه عشان ما اطولش عليك، كلنا بنضحي كل يوم، كل دقيقه بنضحي بشيء مقابل شيء اخر. محدش هيقدر يقول هل التضحيه دي فعلا تستحق غيرك انت الوحيد اللي يقدر يحدد هل التضحية دي تستحق أو لا. وهنا يجي السؤال، هل التضحية دي فعلا تستحق؟ بس هنا نكون وصلنا آخر الفيديو. لو حبيت الفيديو ممكن تعمل لايك، سبسكرايب، لأن ده فعلا بيساعد. شير لو أنت حابب تشير الفيديو ده مع عدد كبير من أصحابك، وهيكون تضحيتي بوقتي ده ما يكونش راح حاضر. بس لحد هنا، أشوفكم الفيديو الجاي.